الدولار مش المشكلة، المشكلة في اللي جاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد من فيديوهات اقتصاد 360. تخيل كده معايا إنك تصحى الصبح تلاقي الدولار طلع جنيه، مش عشان الاقتصاد وقع، لا ده عشان قرار اتاخد بعيد عنك بآلاف الكيلومترات. السؤال هنا بقى مش الدولار بكام، السؤال مين اللي بيحركه واحنا في النص ليه؟ يا ترى ايه الحكايه؟ هقول لك، بس علشان اقول لك لو اول مره بتشوفني ما تنساش انك تدعمني باللايك سبسكرايب وشير للفيديو، لان طبعا ده بيدعمنا كتير جدا ان احنا نكمل في محتوى اقوى وحصري زي ما عودتك كل مره. قهوتك وحصلني. اي حد بيتابع سعر الدولار في مصر بقى عنده احساس ان الموضوع مش طبيعي، يوم يطلع يوم يهدى، والتفسير دايما جاهز، عرض وطلب. بس الحقيقة القصة اكبر بكتير من كده. انت مش بتشوف مجرد سعر عملة، انت بتشوف نتيجة صراع اقليمي عالمي، واحنا جزء منه، سواء بقى عجبك او لا انت جزء منه. الدولار مش بس عملة، الدولار سلاح الولايات المتحدة طول عمرها بتستخدمه علشان تسيطر على التجارة، على الطاقة، على قرارات الدول التانية. ودلوقتي في لاعب تاني دخل بقوة وهو التنين الصيني. الصراع بينهم مش ظاهر بشكل مباشر، لكن تأثيره واضح جدا في كل اقتصاد ناشئ ومنهم مصر. يعني التأثير الصراع ده بيظهر في الأسواق الناشئة وخاصة السوق المصري. أي توتر عالمي زي اللي بيحصل حوالين إيران مثلا بيخلي الدنيا كلها توتر، من أسعار طاقة ممكن تولع، استثمارات بتهرب، دولار بيقوى، وانت هنا بتدفع الفاتورة. طب لما نيجي نرجع لمصر، في رقم مهم جدا لازم تفهمه، وهو 38 مليار دولار. دي حجم التزامات الدولة المصرية في الفترة اللي جاية. يعني ببساطة الدولة محتاجة توفر سيولة ضخمة علشان توفي بالتزاماتها، وده بيعمل حاجة اسمها ضغط مباشر على الجنيه. مش بس كده، كمان في عامل تاني حساس جدا وهو صندوق النكد. احنا داخلين على مراجعات جديدة، شريحة مايو وشريحة نوفمبر، وكل مراجعة مش مجرد إجراء روتيني، دي لحظة تقييم حقيقية للاقتصاد المصري. والصندوق عنده شروط واضحة: سعر صرف مرن بدون تدخل، تقليل الدعم. انا معرفش ايه الدعم اللي هو لسه موجود اللي بيتكلم فيه ده، احنا يعني فاضل شويه نمشي على الحيطه، وخروج الدوله من بعض الانشطه الاقتصاديه. ده معناه ان سعر الجنيه المصري هيبقى اكتر عرضة للحركة. هنا بقى نوقف شوية، لأن في فكرة لازم تتفهم صح. مش كل ارتفاع في الدولار معناه إن الاقتصاد ضعيف. أيوة، زي ما حضرتك سمعت وأنا اتكلمت صح، في أوقات بيكون ارتفاع الدولار نتيجة حركة عالمية، تغيرات في الأسواق، قرارات استثمارية، يعني مش انهيار اقتصادي ولا حاجة. ده واضح من رقم مهم جدا، وهو الاحتياطي النقدي الأجنبي في البنك المركزي المصري اللي وصل ل 52 مليار دولار، وده رقم مش قليل. يبقى احنا قدام معادلة متعقدة. يبقى احنا في عندك ضغوط موجودة لكن في نفس الوقت في استقرار نسبي. طب السؤال المهم هنا، هل الدولار رايح لفين؟ الدولار رايح لفين؟ خليني اكون واضح معاك في سيناريوهين مالهمش تالت. السيناريو الاول وده المرجح: ارتفاع تدريجي بسيط لحركة الدولار، حركة طبيعية مع السوق تتأثر بالمراجعات اللي جاية. يعني ممكن نشوف أرقام جديدة لكن بشكل تدريجي. أما السؤال التاني الأخطر وهو التصعيد العالمي، هيليها بقى بعد كده أسعار الطاقة ترتفع وسعر مفاجئ في أسعار الدولار، وده هيخلي الدولار يتحرك بسرعة جنونية، وده هيفتح سيناريو قوي جدا محدش هيقدر يقف قدامه. طب نخش بقى في النقطة اللي الناس كلها عايزة تعرفها: هل الدولار ممكن يوصل ل 54 55؟ الإجابة الصريحة لا، بس مش في المدى القصير. ليه؟ هقول لحضرتك: لأن مفيش مبررات اقتصادية قوية حاليا بتدفعه للقفزة دي. لكن مهم جدا تعرف ان كل جولة مفاوضات جديدة ومع تغيير عالمي السوق ممكن يديك مفاجآت انت اصلا ما كنتش متوقعها. يعني في النهاية انت مش بتتابع رقم على شاشة في البنوك وخلاص بيطلع وبينزل، انت بتتابع صراعات دول
ودول كبيرة وقرارات اقتصادية ضخمة وضغوط مالية حقيقية. الدولار مش عدو ولا الجنيه ضعيف بشكل مطلق. القصة ببساطة احنا في مرحلة إعادة توازن، بس السؤال هنا مش الدولار بكام، السؤال انت مستعد تتعامل مع المرحلة دي اللي احنا عايشينها ازاي، وهل هتقدر ولا لا. ما نيجي ننزل شوية على أرض الواقع. انت ممكن وانت قاعد دلوقتي على الشاشة تقول طب ما الدولار يا عم يطلع ولا ينزل انا مالي. لا، ليه ومالك ونص وتلات ارباع كمان، لان اي حركة في الدولار بتأثر على سعر الاكل، اجهزة، الايجارات، وحتى كمان الخدمات. يعني ببساطة الدولار مش رقم في البنك، الدولار بيحدد مستوى معيشتك بشكل مباشر، وعشان كده أي تغيير لو بسيط أنت بتحس بيه في السوق. خليني أديك مثال بسيط جدا. لما الدولار بيطلع المستورد بيشتري أغلى، التاجر بيزود السعر، المواطن بقى هو اللي بيحاسب. السلسلة دي بتحصل على طول وبسرعة جدا، ومش لازم الدولار يطلع 10 جنيه. انت فاكر ايام زمان، يعني من فترة قريبة كان الدولار يطلع يعني 10 صاغ، ربع جنيه، نص جنيه، جنيه، لا التاجر مزود لك 100 جنيه. هو ازاي؟ هو كده. وده اللي بيخلي الناس تحس ان كل حاجه بتغلى فجاه رغم ان الحركه كانت بسيطه. هل ده سببه مين؟ التاجر؟ بالعكس، سببه الرقابه. احنا ما عندناش رقابه على الاسواق بشكل مباشر. بس خليني اكون واضح معاك ان في نقطه مهمه جدا. اخطر حاجه ممكن تعملها الفتره دي انك تتعامل بالدولار بعاطفه. يعني ايه؟ يعني تخاف فتجري فتشتري، او تستهين ما تحسبش حساب الاتنين. غلط. السوق مش بيكسب اللي بيخاف واللي بيتجاهل، السوق بيكسب للي فاهم. نصيحتي ليك الغير مباشرة، قبل ما تسأل الدولار هيبقى بكام، اسأل نفسك السؤال الصح: أنا أتصرف إزاي مع التغيرات دي؟ هل هتقلل مصاريفك الغير ضرورية، ولا هتأجل قرارات كبيرة، ولا هتراقب السوق بدل ما تتسرع؟ الذكاء هنا مش انك تتوقع السعر، الذكاء هنا انك تبقى جاهز لاي سيناريو. عشان اكون صريح معاك لاخر لحظه، احنا لسه ما شفناش كل حاجه. المرحله اللي جايه مفاوضات مع ضغوط ومع تغيرات ممكن تحصل بسرعه. مش شرط تكون كارثه، لا، لكن اكيد مش هتكون هاديه. في النهايه ليك عزيزي المشاهد، الدولار مش بيطلع وينزل كده وخلاص، في اسباب، في قرارات، في لعبه كبيره بتحصل مع العالم كله، واحنا جزء منها. فاهم اللعبة هتعرف تتحرك، مش فاهمها هتفضل دايما متفاجئ باللي بيحصل. قول لي رأيك في الكومنت تحت. انت شايف الدولار رايح لفين؟ وهل احنا داخلين على موجة جديدة، ولا ده مجرد هدوء مؤقت للعاصفة اللي جاية عندنا؟ بكده اكون وصلت معاك لنهاية الفيديو. مش هوصيك بقى عزيزي المشاهد انك تدعمني باللايك وسبسكرايب ويشير للفيديو، لان طبعا ده بيدعمنا كتير جدا ان احنا نكمل في محتوى اقوى وحصري. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.